أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس أو بعض خلقنا من هغسد يقول چوي آمنا من إيمان روڑے بالله الله باندي وباليوم الآخر يو پروز داخرت باندي وما هم بمؤمنين أو ندد إيمان روڑنكي يخادعون الله دودوك وركوي الله لراب قبل نزباني والذين أو حق كسان لرا منو إيمان روڑے وما يخدعون دودوك النكبي إلا أنفسهم مگر دخلوا زانون سرا وما يشعرون دوكي شعور نشتا في قلوبهم فزرون ددويكي مرض فزادهم الله زياد بكي الله پاک دا مرض ولو مشتد ودپارا عذاب عليم درناك بما كانوا يكذبون بسبب دي وجاج دروغ وإذا قيل لهم ورقل چوئے لشد لا تفسدوا فساد مكوي في الأرض بزمكك قالوا ويدوي إنما نحن يقين منغا مصلحون إصلاح على خبردار إنهم دويهم المفسدون دوي فساد كدي ولكن لا يشعرون لكن دوي شعور نشتا وإذا قيل لهم ورقل چوئے لشد تآمنوا إيمان روڑي كما آمن الناس لك سنگچ إيمان روڑي دينور خلق صحابة قالوا ويدوي أنؤمنوا منغا إيمان روڑو كما آمن السفهاء سنگچ إيمان روڑي دي كما قلانو على خبردار إنهم يقينا دوي جدي هم السفهاء هم دوي قمقلان دي ولكن لا يعلمون لكن دوي نبويجي وإذا لقوا الذين وهرقت ملاقاتك يا قسام سرا آمنوا إيمان روڑے قالوا ويدوي آمنا من إيمان روڑے وإذا خلوا وهرقت دوي لارشي إلى شياطينهم أغمشران أقبلتا شيطانان أقبلتا قالوا الويدوي إنا معكم يقنا من قستاذ سروا إنما نحن مستهزئون يقنا من دقولي الروق كونكيو الله ألا باك يستهزئوا قد الروق وركي بهم دويتا ويمدهم ورابكا دوي في طغيانهم فسر كشيك دوي قيامهم حيران پریشان بي سرگردان بي أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى كسان دي ورکڑی د گمراهی په بدل هدایت کی فما ربحت تجارتهم بس هیڅ فائدہ ونکړه تجارت دوی وما كانوا مهتدين وندوي سملار کی مثلهم مثال دوی كمثل الذي استوقد نارا فشان دهغه سړي دی چې کړه یورو فلما پسر کلا اضاءت چرناشي ما حوله يتاكيرت دنا ذهب الله وزي الله پاک بنورهم دارنا دوینا وتركهم وبريق دوی في ظلمات پتیرو کی لا يبصرون دوی اسنوینی سمون کانتی بکمون چڑاگان دی لاند دی فهم لا يرجعون پس دوی حق نرا کرزی او کسوجب من السماء مثال دوی پشان د باران هغه دی چوریږي د باران د اسمان نا فيه پدی کی ظلمات تیری وی ورعدون غلزاده بي وبرقون بريخنا بي يجعلون قدوي أصابعهم فتسرون أخفل في آذانهم وقون أخفلك من الصباح ديري تندرنا حذر الموت من الصباح دوجي تندرنا حذر الموت ديري مرقنا والله والله محيط كون كده بالكافرين فكافران باندي يكاد البرق نزديد برخنا يخطف وجوه تخطوي أبصارهم نظرون دوي كلما فسحر كلام أضاء جرناشي لهم دوي تمشوا في باغيك وإذا أظلموا هرقت يرشي عليهم بدوي باندي قامون دوي يدريقي ولو شاء الله بجرك خشيت الله باك لذهبن بوتلي بو لرقلي بو أغسطي بو طاقت بسمعهم طاقت دوري دوي وابصارهم طاقت لدود دوي إن الله يقنع الله باك على كل شيء